الدخول الشامل لطلاب المراحل المنتهية. طبعا وصلنا خبر جديد انه كتابة رسمي الى وزارة التربية من النواب، تقديم طلب رسمي الى رئاسة مجلس النواب العراقي مرفقا بتواقيع عدد من اعضاء مجلس النواب طالبين بالدخول الشامل. وهاي التوقع مثل ما تشوفون، وهذا الكتاب الى وزارة التربية للموافقة على الدخول الشامل. اخوان، الدخول موجود اذا كان طلب وزارة التربية، وان شاء الله موجود. ووزارة التربية ايضا اطلقت رابط التصويت على الدخول الشامل، وايضا تناشد عبر صفحتهم الرسمية. تقدر طريقتين: الطريقة الاولى تدخل على جوجل وتكتب صادق شاكر بالبحث وتدخل على اول موقع وتصوت، وايضا راح تلقى الصفحة الرسمية الخاصة بوزارة التربية من خلالها تطالبون بالدخول الشامل. ثاني شي تقدر من اول تعليق مثبت يا صديقي، تقدر راح اترك لك اول تعليق مثبت رابط التصويت على الدخول الشامل والمناشدة، ايضا كل شي موجود باول تعليق من خلال الرابط اللي راح تلقونه بالتعليقات مثبت.